النبيل البارع دون كيخوتي دي لا مانشا، تأليف ميغيل دي سيرفانتيس سافيدرا. الفصل 28 في المغامرة الجديدة البهيجة التي وقعت للقس والحلاق. ما أسعد الأزمان التي عاش فيها الفارس الشجاع دون كيخوتي المنشاوي. لقد أمضى نبتته النبيلة على بعث طريقة الفروسية الجوالة بعد أن انقضى عهدها وكادت تتلاشى، فأصبحنا بفضله نتمتع الآن في هذا العصر المحتاج إلى التسلية والبهجة بلطائف قصته الحقيقية وبما تنطوي عليه من نوادر وأحداث لا تقل لطفاً في معظمها ولا براعة صدقها عن القصة نفسها. وهذه القصة التي تتابع خيطها الملتوي المعقد فتحكي أنه في اللحظة التي تهيأ فيها القس لمواساة كاردينيو ما استطاع إلى المواساة سبيلاً، منعه من ذلك صوت هز مسامعهم بهذه العبارات الحزينة: يا إلهي، هل لي أن أجد مكاناً أستطيع أن أدفن فيه هذا البدن الذي أحمل عبئه الثقيل رغماً عني؟ نعم وأيم الله، اللهم إلا إذا لم أظفر بالوحدة التي أرجوها من هذه الجبال. واه، كم تهيئ لي هذه السماء صحبة أشد إمتاعاً من صحبة أي إنسان على ظهر الأرض، إذ ليس في الدنيا أحد تتوقع منه النصيحة الصادقة في الملمات والسلوى في الأحزان والدواء في الأمراض. هذه الكلمات الأليمة سمعها القس ومن كان معه، سمعوها كأنها قريبة منهم، فنهضوا في الحال ليستدلوا على هذا الشاكي الباكي، فلم يكادوا يخطون 20 خطوة حتى شاهدوا عند منعطف صخرة شابا في ملابس فلاح يجلس عند قاعدة شجرة فرامنسوس. لم يستطيعوا آنئذ أن يتبينوا وجهه لأنه كان يخبئه وهو يغسل رجليه في جدول يجري في هذا المكان. وقد وصلوا في صمت تام بحيث لم يحس بهم الفتى الذي لم يكن مشغولا بغير غسل قدميه، وكانت من الشفوف والوضاءة كأنهما قطعتان من البلور الناصع مختلطتان بسائر أحجار الجدول. بهرهم هذا الجمال وهذه الوضاءة، إذ بدت قدماه كأنهما لم تخلقا لتطأ الطين خلف المحراث والثيران كما دلت على ذلك ملابسه. فلما رأوا أنه لم يحس بهم أشار القس وكان في مقدمتهم إلى زميله بأن يستتر خلف الصخور القائمة هناك. واستترا ثلاثتهم هناك ليراقبوا ما يفعله الفتى. وكان الفتى يلبس معطفا صغيرا شده إلى وسطه بحزام غليظ أبيض وجوارب طويلة من الصوف الأسمر، وعلى رأسه قلنسوة من القماش نفسه. فلما فرغ من غسل قدميه ورفع قلنسوته ورفع رأسه، هنالك شاهد الذين يراقبونه جمالا منقطع النظير، حتى قال كاردينيو بصوت خفيض للقس: ما دام هذا ليس لوسيندا فليس أيضا بشرا. وخلع الفتى قلنسوته وهز رأسه يمنة ويسرة، فانتشر من تحتها شعر يحسده عليه شعاع الشمس نفسه. هنالك أدرك الثلاثة أن هذا الذي حسبوه فلاحا كان فتاة شابة رقيقة، أجمل ما وقعت عليه أعين صديقي دون كيخوته بل وعينا كاردينيو نفسه لو لم يعرف لوسيندا، لأنه أكد بعد ذلك أن جمال لوسيندا وحده الذي يمكن أن يقارن بهذا الجمال. وكان هذا الشعر الأشقر الطويل يغطي كتفيها بل يغطيها كلها تحت غضائره الكثيفة، حتى لم يكن المرء يرى منها غير قدميها.
والتسريحة لم يكن لها من مشط غير أناملها التي بدت في الشعر كأنها كرات من الثلج، كما بدا القدمان في الجدول كأنهما قطعتان من البلور. كل هذا زاد من إعجاب المشاهدين الثلاثة ومن شوقهم لمعرفة حقيقة أمرها، فقرروا الخروج من مخبئهم. لكن حركة نهوضهم جعلت الشابة الحسناء تدير رأسها وتفصل بيديها شعرها الذي يغطي وجهها، ثم نظرت من أين جاءت الضوضاء، ولم تكد ترى هؤلاء الرجال الثلاثة حتى نهضت بلهفة ودون أن تتمهل للبس حذائها وضم شعرها، ثم أمسكت بحزمة صغيرة من الخرق المهلهلة كانت بالقرب منها، ثم هربت في ذعر واضطراب، بيد أنها لم تكد تخطو بضع خطوات حتى عجزت قدماها الرقيقتان عن احتمال وعورة الصخور، فارتمت على الأرض. هنالك أسرع إليها الأصدقاء الثلاثة، وبدأ القس في الكلام فقال: قفي يا سيدتي أيا من كنت، فاعلمي أننا لا نبغي إلا خدمتك، فلا تحاول الفرار، فقدماك لن تتحملا، ونحن أيضا لن نسمح لك بذلك. فلم تحر جوابا، وغلبتها الدهشة والاضطراب، فاقتربوا منها، وأخذ القس بيدها واستمر يقول: إنما أخفته ثيابك يا سيدتي، قد نم عنه شعرك، وهي دلائل واضحة على الدوافع التي حملتك على تمويه جمالك تحت هذا القناع غير اللائق به، ودفعتك إلى اللجوء إلى أعماق هذه القفار التي يسعدنا أن نلقاك فيها، لا لنجد دواء لإدوائك، ولكن على الأقل لنبذل لك محض النصيحة. نقول هي دلائل واضحة على أن هذه الدوافع ليست هينة، وأية مصيبة لا يمكن ما دامت الحياة قائمة أن تبلغ الحد الذي عنده لا يريد صاحبها أن يصغي إلى النصيحة التي تسدى إليه بإخلاص. فأخلصي يا سيدتي أو يا سيدي أيا كنت من الفزع الذي أثاره مرآنا في قلبك، وقصي علينا ما أصابك من نحس أو سعد، وثقي أنك ستجدين فينا فردا ومجتمعين معينا لك على تحمل المصائب ومشاطرتك إياها. وبينما كان القس يتحدث هذا الحديث، ظلت الحسناء المستخفية مذهولة مشدوهة تنظر إليهم واحدا بعد واحد، دون أن تنبس ببنت شفه شأنها شأن فلاح شاب يشاهد فجأة ولأول مرة أشياء نادرة لم يرها أبدا. واستمر القس في كلماته الرقيقة، فانطلقت منها زفرة عميقة قطعت بها صمتها، ثم قالت: ما دامت وحشة هذه الجبال لم تستطع أن تسترني عن العيون، وشعري لما انتشر لم يدع للساني مجالا للتمويه، فمن العبث أن أموه الآن وأن أقول ما لا يمكن تصديقه إلا مجاملة. وبعد فأقول يا سادتي إنني أشكر لكم تطوعكم لخدمتي مما يحملني إلى جميع ما سألتموه، بيد أني أخشى من أن رواية ما حل بي من كوارث ستحدث لكم من الضيق بقدر ما ستثير من الشفقة، لأنكم لن تجدوا دواء لشفائي منها ولا عزاء لتخفيف وقعها علي، وحتى لا يضار شرفي لديكم بعد أن عرفتم أنني امرأة ورأيتموني شابة وحيدة وفي هذا الزي، وكلها أمور يمكن أن تقدح في الشرف، فقد قررت أن أفضي لكم بما كنت أود أن يظل سرا مكتوما. كان هذا خطاب الحسناء الرقيقة للأصدقاء الثلاثة، نطقت به دفعة واحدة بصوت بغوم سلسال، فأحدثت لطافة روحها دهشة لا تقل عن الدهشة التي أثارها جمالها، فراحوا يرددون استعدادهم لخدمتها ويلحون عليها في الوفاء بما وعدت به. هنالك أصلحت حذاءها وصففت شعرها،
وجلست على حجر كبير وتحلق حولها الإخوان الثلاثة، ثم كتمت بضع عبرات طفرت إلى عينيها، وأنشأت تقول بصوت جهير موزون قصة حياتها. في إقليم الأندلس المجاور لنا مدينة صغيرة باسمها يتلقب دوق، وبلقبه هذا صار من عداد من يسمونه عظماء إسبانيا. ولهذا الدوق ولدان، الأكبر وهو وارث أملاكه هو أيضا وارث صفاته الجميلة فيما يبدو، أما الأصغر فلا أدري هو وارث لماذا، اللهم إلا أن يكون وارث خدع جلالون وغدر وليد. وأهلي أتباع لهذا الدوق، متواضعو الأصول ولكنهم ذو ثراء ضخم، فلو كانت مواهبهم الطبيعية بقدر ثرواتهم المادية لما كانوا في حاجة إلى المزيد، ولما كنت أنا في خوف من الوقوع في المحنة التي أنا الآن فيها، لأن مرجع شقائي كله ربما لأنهم لم يولدوا من أصل نبيل. نعم، هم ليسوا من انحطاط الأصل بحيث يخجلون، ولكنه ليس من العلو بحيث يزيل من فكري أن مرد تعاستي كلها هو تواضع أصلهم. إنهم مزارعون، ولكنهم من دم صريح لم يهجن من أي جنس دنيء، وهم كما يقولون نصارى عريقو الأصول المسيحية، وقد بلغوا من العراقة ما جعل ثرواتهم ومظاهر ترفهم تدعو إلى تلقيبهم بالأشراف بل بالنبلاء. ولكن أكبر ثروة وأسمى نبالة افتخروا بهما أنني ابنتهم، ولذا ولما لم ينجبوا ورثة غيري وكانوا دائما يعزونني، أقول لهذا كنت أعز فتاة دللها أبواها، كنت المرآة التي فيها ينظران، والعصا التي تتوكأ عليها شيخوختهما، والهدف الوحيد الذي تتجه إليه كل أمانيهما التي حسبوها إرادة السماء، ولم تكن أماني أيضا تنحرف عن أمانيهما وفاقا لإحسانهما قبلي. وكما كنت المسيطرة على قلبيهما، كنت أيضا صاحبة الأمر في أموالهما، كنت أنا التي تعين الخدم والتي تطردهم، وكل الحسابات المتعلقة بما كانوا يبذرون أو يحصدون كانت تمر بين يدي، فطواحين الزيت ومعاصر الخمور وقطعان الماشية كبيرها وصغيرها وخلايا النحل، وبالجملة كل ما يمكن أن يملكه مزارع غني مثل أبي كانت رعايته مكفولة مني. كنت ناظرة الضيعة وسيدة البيت، وكنت أؤدي وظيفتي هاتين باهتمام بالغ ولذة شديدة لا أقدر على وصفها. وما بقي لي من الفراغ بعد أن أعطي أوامري للأسطوات والتملية وأنفار اليومية كنت أزجيه في الأعمال التي تتناسب، وكون امرأة، شغل الإبرة ودف التطريز والمنسج أحيانا كثيرة. فإذا تركت هذه الأشغال طلبا للترويح عن نفسي، كنت أستمتع بقراءة الكتب الجيدة أو بالعزف على الهارب، إذ دلتني التجربة على أن الموسيقى تهدئ النفوس المتعبة وتريح من عناء أعمال الذهن. تلك كانت الحياة التي أقضيها في بيت أهلي، وصفتها بكل تفاصيلها لا تباهيا مني وافتخارا بثرائي، بل لكي تدركوا أنه لم يكن ذنبي أن أنحدر إلى هذه الحالة التي تشاهدونني عليها بعد أن كنت في منزلة عالية. وعبثا قضيت عمري وسط هذه المشاغل، وفي عزلة قاسية تضاهي عزلة الدير، لا يراني أحد فيما كنت أظن، اللهم إلا أهل البيت، لأنني في الأيام التي كنت أذهب فيها لحضور مراسم القداس كنت أذهب مبكرا جدا، تصحبني أمي وقهرمانتي، وعلى وجهي نقاب، وفي نفسي من الخجل والاستحياء ما لم أكن أرى معه من الأرض أكثر مما تطأه قدماي.
ورغم ذلك فإن عيون الحب أو البطالة بتعبير أدق، وهي أحد نظراً من عيون النقص، وقد أسلمتني إلى مطاردات دون فرناندو، وهذا اسم الابن الثاني للدوق الذي حدثتكم عنه. ولم يكد فمها ينطق باسم دون فرناندو حتى تغير وجه كاردينيو، وبدأ لونه يرتعد وبدنه يتغير إلى حد ظن معه القس والحلاق لما شاهداه أنه قد انتابته إحدى نوبات جنونه التي سمعوا أنها كانت تنتابه بين الحين والحين. ولكن كاردينيو لم يحدث منه إلا أنه كان العرق يتصبب منه، وكان يرتعد دون أن يتحرك من مكانه، ويثبت نظراته في الفلاحة الحسناء وهو يتخيل من هي، ولكنها لم تنتبه لحركات كاردينيو المتشنجة، واستمرت في روايتها تقول: ولم تكد عيناه تلمحان حتى شعر حسب ما قال فيما بعد باشتعال الغرام الذي كشف عنه فيما بعد، وحتى أصل إلى ختام قصة آلامي سأغفل الخطوات التي خطاها دون فرناندو للإفضاء إلي بأمانيه، فرش كل من في البيت وانهال على والدي بالهدايا والنعم، وكانت الأيام أعيادا مستمرة في الشارع الذي أقطن فيه، وفي الليل كانت أناشيد المساء لا تدع النوم يطرق عيون أحد، وكان يرسل ما لا حصر له من البطاقات فتصل إلى يدي لست أدري عن أي طريق، وكلها مملوءة بكلمات الغرام، وفيها من الألفاظ أقل مما فيها من الوعود والأقسام المغلظة، ورغم هذا فلا يمكن لأي شيء من هذا أن يلين قلبي، بل بالعكس كان يزيدني صلابة وكأنه ألد أعدائي، حتى كانت المجهودات التي يبذلها لإغرائي وكأنها بذلت لإثارتي وإثارة حنقي عليه. وليس ذلك لأنني كنت لا أعرف بقيمة دون فرناندو الشخصية، أو لأنني كنت أريد أن أبادل عنايته بالإهانة لشخصه، بل بالعكس كنت أشعر برضا تام حينما أجد تقدير فارس نبيل كهذا وحبه لي، ولم أستشعر ضيقا من قراءة إطرائه لي في رسائله، لأنني أعتقد أننا معشر النساء مهما تكن دمامتنا نرتاح مدى الارتياح لدى سماع من ينعتنا بالجمال. لكن الأمر الذي حماني من الإغراء والميل هو حرصي على شرفي والنصائح المتصلة التي كان أبواي يسديانها إلي، وقد استكشفا بسهولة نوايا دون فرناندو الذي لم يبذل جهدا في الإفصاح عنها لدى جميع الناس. كان أبواي يقولان لي إنهما أودعا في فضيلتي كل شرفهما، وأن علي أن أقيس المسافة التي تفصل بيني وبين دون فرناندو لأدرك أن أغراضه كانت تتجه إلى ملذاته لا إلى مصالحي، على الرغم من أنه كان يزعم العكس. وقال لي إنني إذا كنت أريد أن أضع حداً لمحاولاته وأن أرغمه عن العدول عن ملاحقته المهينة، فإنهما على استعداد على تزويجي في الحال بمن أود اختياره من أهل المدينة أو من النواحي المجاورة، فالناس جميعاً يرجون الكثير من ثرائهما ومن حسن سمعتي. هذا الوعد ونصائحهما التي شعرت بسدادها قوت عزيمتي إلى حد أنني لم أشأ أن أرد بكلمة يمكن أن يستشف منها دون فرناندو ولو من بعيد أي أمل في تحقيق أمانيه. وكل هذه الاحتياطات التي حسبها ازدراء مني له قد ألهبت شواظ رغباته الآثمة، فهذا هو النعت الوحيد الذي أستطيع أن أصف فيه حبه الذي أعلنه لي، لأنه لو كان حبه كما يجب لما أتيحت لي فرصة التحدث إليكم عنه في هذه اللحظة.
وأخيرا علم دون فرناندو أن أهلي يريدون تزويجي حتى ينتزعوا منه كل أمل في الظفر بي، أو على الأقل ليكون لي حراس يدافعون عني غيرهما. وهذا الخبر أو هذا الظن كان كافيين ليحملاه على القيام بما سأرويه لكم الآن. ذات ليلة كنت وحدي في مخدعي، ليس معي غير إحدى وصيفاتي، وقد أغلقت الأبواب بكل عناية خوفا من أن يسبب أقل إهمال في وضع شرفي موضع الخطر. وفجأة ودون أن أستطيع أن أتخيل ماذا عسى أن يكون، وسط عديد المشاغل وفي خلوة وصمت، ظهر أمامي، فسبب مرآه اضطرابا سلب من عيني بصرها ومن لساني نطقه، حتى إني لم أستطع أن أصرخ طلبا للنجدة. وأعتقد أنه لم يكن ليدعني أصرخ، لأنه تقدم إلي في الحال وطوقني بذراعيه ومنعني الاضطراب من دفعه عني، وأنشأ يقول لي بعبارات لا أدري معها كيف يبرع الكذب في تزويرها حتى تبدو كالحقائق. وشاء هذا الغادر أن يتبع كلماته بالدموع ليموه عن صدق شعوره، وبالزفرات يؤكد بها سلامة نواياه. وأنا البنت المسكينة الوحيدة بين أهلي ودون خبرة في مثل هذه المواقف، لست أدري كيف بدأت أصدق هذه الأكاذيب، ولكن دون أن تثير في نفسي أكثر من مجرد الشفقة على زفراته وعبراته. ولهذا وحينما ثبت إلى رشدي بعد الوهلة الأولى، قلت له بشجاعة لم أكن أصدق أنني لا أزال أملكها: إن كانت حالي يا سيدي بين ذراعيك كحالي بين مخالب ليث غضوب، وكان علي لتخليص نفسي بيقين أن أفعل أو أن أقول شيئا ضد الفضيلة، فلن يكون من الممكن أن أفعله أو أقوله تماما، مثلما أن ما وقع ألا يكون قد وقع. فإذا كنت تمسك بجسمي مشدودا بين ذراعيك إذ كنت تريد أن تستخدم العنف في تحقيقها، إنني من أتباعك ولكني لست من عبيدك، ونبالة جنسك لا تعطيك الحق في احتقار تواضع جنسي وتدنيس شرفه. وإني لأقدر نفسي أنا الفلاحة الوضيعة أنني مثلك أنت السيد النبيل، وما لقوتك من سلطان علي ولا لثرائك نفوذ عندي، وكلماتك لا تستطيع أن تخدعني، ولا زفراتك ودموعك تثير الشفقة في نفسي. ولكني لو وجدت شيئا مما أتيت على ذكره في شخص يختاره أبواي زوجا لي، فإن إرادتي ستكون طوع إرادته وسأخلص له إلى الأبد. فحتى لو لم يشأ قلبي ما دام شرفي سليما، فإنني أمنح عن طيب خاطر ما تريد أنت الآن أن تستولي عليه بالقوة. وأريد من هذا أن أقول إنني لن أمنح أحدا شيئا إلا إذا كان زوجي الشرعي. فقال الفارس الغادر: إذا لم يكن في الأمر إلا هذا لإرضائك، فها أنا ذا يا دوروثيه، وهذا اسم البائسة التي تتحدث إليكم الآن. أمد إليك يدي وأقسم أن أكون لك زوجا، وأشهد السماء على ذلك ولا يخفى عليها شيء، كما أشهد صورة أم الإله المقدسة القائمة أمامي الآن. وفي اللحظة التي سمعها كاردينيو تذكر دوروثيه، انتابته حركة تشنج، وأيقن تمام اليقين بالرأي الأول الذي خطر بباله عنها، ولكنه لم يشأ أن يقطع حبل القصة التي توقع والتي كان يعرف ختامها، بل قال لها: ماذا يا سيد؟ هل اسمك دوروثيه؟ لقد سمعت أخبارا عن فتاة تسمى بهذا الاسم، كانت محنتها قريبة لمحنتك، ولكن أتمي قصتك، وسيأتي الوقت الذي أفضي فيه إليك بأمور ستسبب لك من الدهشة بقدر ما تثير من الشفقة. ولدى سماع دوروثيه لهذه الكلمات ألقت نظراتها إليه وتأملت ملابسه الزرية الغريبة،
ورجته إذا كان يعرف شيئا عنها أن يقوله في الحال. ثم استمرت تقول: كل ما تركه الحظ هو الشجاعة على تحمل المصائب التي تحل بي، وأنا واثقة أنه لا توجد مصيبة يمكن أن تزيد من شقائي. فأجابها كاردينيو: كنت أود ألا أضيع دقيقة يا سيدتي لأقول لك ما أظنه إذا كنت متأكدا أنني لا أخطئ التقدير، ولكن الفرصة للإفضاء بذلك لم تحن بعد، ولا يهمك مطلقا أن تعرفي ذلك بعد. فقالت دوروثيه: كما تشاء، إني عائدة إلى استئناف حديثي. وأمسك دون فرناندو بصورة العذراء الموجودة في الغرفة ووضعها أمامنا لتكون شاهدة على خطبتنا، وحلف لي بالأقسام المغلظة والأيمان المؤكدة إنه ليتعهد أن يتزوجني. لكن قبل أن يتم النطق مما حذرته مما هو بسبيل فعله، ولينظر فيما عسى أن يكون من غضب أبيه إذا علم أن ابنه سيتزوج فلاحة من أتباعه، ولا يعنيه جمالي، لأن جمالي ليس عذرا كافيا في مثل منزلتي، لأن الزواج غير المتكافئ لا يمكن أن ينجح أبدا، والسعادة التي يعطيها لا يمكن أن تحيد به عن خطته. مثله مثل من يستدين وفي نيته ألا يدفع فلا يكترث لشرط الدين. وفي هذه اللحظة تحدثت إلى نفسي وقلت لها: كلا، لست أول فتاة يرفعها الزواج من منزلة وضيعة إلى منزلة عالية، وليس دون فرناندو أول من أعماه الحب وأضلته مفاتن الجمال فحمله على أن يتزوج زواجا لا يتناسب مع علو أصله. وما دمت لا أريد أن أغير الدنيا ولا أن أخلق عادات جديدة، فعندي الحق في اقتناص هذا الشرف الذي هيأه لي الحظ. فحتى لو لم يدم غرامه بي إلى أطول من تحقيق شهواته، فإنني سأكون زوجة أمام الله، كما أني إذا أردت إبعاده باحتقاري إياه وجفوتي عنه لصار إلى حال ينسى فيها كل واجب ويستعمل القوة والعنف، فأبقى بعد ذلك دون شرف، بل ودون عذر مما ارتكبت من خطأ في نظر من لا يعرفون كيف قاومته. فما هي الحجج التي تستطيع أن تقنع أبوي وغيرهما من الناس أن هذا الرجل قد دخل إلى مخدعي دون إذني ولا برضاي؟ كل هذه الأسئلة والأجوبة أثارها خيالي خلال لحظة، بيد أن الشيء الذي بدأ يهزني ويدفعني إلى الهلاك دون أن أدري هو تلك الأقسام التي أقسم بها دون فرناندو، والشهود الذين استشهد بهم، والدموع التي ذرفها بغزارة، وأخيرا مفاتن وجهه الوضيء وقد عززها حب صادق. فكان هذا كله قادرا على أن يلين القلب الحر الأبي العاقل مثل قلبي. دعوت وصيفتي لتكون شاهدة في الأرض إلى جانب من أستشهد بهم من السماء. فعاد دون فرناندو يجدد أقسامه الأولى ويؤكدها، ويحلف بقديسين آخرين، ويستنزل آلاف اللعنات على رأسه إذا لم يف بعهده. وامتلأت عيناه مرة أخرى بالدموع، واشتعل فمه زفرات، وأحكم ضمي بين ذراعيه، وكنت لم أستطع أن أخلص نفسي من قبضتهما لحظة واحدة. وأخيرا حينما غادرت وصيفة الغرفة، أتم تجريدي من شرفي وجريمة غدره. ولم يطلع صبح الليلة التي فقدت فيها شرفي بالسرعة التي كان يرجوها دون فرناندو كما خيل إلي، فإنه بعد أن أرضى شهواته الأثيمة لم يكن يود إلا البعد قدر المستطاع عن المكان الذي ارتكب فيه فعلته النكراء هذا، أو هذا هو ما خيل إلي حينما شاهدت دون فرناندو يعجل الرحيل. وهذه الخادمة التي اقتادته إلى مخدعي هي عينها التي اقتادته إلى خارج المنزل قبل أن يتنفس الصبح. ولما ودعني كرر مرارا توكيده لي بأن أطمئن إلى ما وعد به حتى اعتقدت صدق إيمانه وإخلاصه فيها، وإن كان هذه المرة يقولها بحماسة أقل مما فعل حين مجيئه،
وتوكيدا لكلامه انتزع من إصبعه خاتما ثمينا وضعه في إصبعي، وأخيرا تركني وبقيت أنا على حال لست أدري أحال حزن أم ابتهاج. وكل ما أستطيع أن أقوله إنني بقيت حائرة حالمة قد خرجت عن طوري تقريبا بسبب هذا الحادث، دون أن يكون لدي من الشجاعة بل من الفكر ما يجعلني أنتهر وصيفتي لخيانتها إياي بإخفائها دون فرناندو في غرفتي، ذلك أنني لم أستطع أن أقرر آنذاك ما إذا كان قد حدث شر أو خير. وقلت لدون فرناندو ساعة ارتحاله إن في وسعه اتخاذ نفس الطريق لزيارتي في الليل سرا ما دمت قد أصبحت له، إلى أن يتيسر إعلان زواجنا، ولكنه لم يعد إلا في الليلة التالية فحسب، ولم أستطع أن أراه بعد ذلك لا في الطريق ولا في الكنيسة. طوال شهر كامل أتعبت نفسي عبثا في سبيل العثور عليه، وإن كنت قد علمت علم اليقين أنه لم يبرح المدينة، وأنه كان يمارس الصيد في معظم الأوقات، وكان بالصيد شديد الولوع. وإني لأعرف ويا أسفاه كم كانت هذه الأيام طويلة علي وساعاتها مريرة، وأعرف أنني بدأت أشك في إخلاص نيته، بل توقفت عن تصديق عهده. وأعرف كذلك أن خادمتي قد سمعت مني آنئذ التقريع الذي لم أوجهه إليها من قبل لجرأتها على فعلتها هذا. وأخيرا أعلم أنني كنت أشتد على نفسي لأحبس دموعي وأستعيد رباطة جأشي حتى لا أحمل أبوي على سؤالي عن سر حزني، ولا أحمل نفسي على الكذب معهما. ولكن هذا الوضع المصطنع لم يستمر طويلا، فسرعان ما جاء الوقت الذي فقدت فيه كل صبر، ودست بأقدامي على كل اعتبار واحتشام، فأطلقت لغضب العنان وأعلنت سخطي. وكان ذلك بعد مدة من الزمان، لما أن انتشر بيننا خبر يقول إن دون فرناندو قد تزوج من المدينة المجاورة بفتاة رائعة الجمال نبيلة المحتد، ولكنها لم تكن من الثراء بحيث يطمع بمالها في مثل هذا القران السامي. وكان يقال إن اسمها لوسيندا، وتروى أشياء غريبة عما جرى أثناء مراسيم الخطبة. فلما سمع كاردينيو اسم لوسيندا لم يفعل إلا أن لوى كتفيه وقطب حاجبيه وعض على شفتيه وأطلق على خديه جدولين من الدموع، بيد أن الفتاة لم تقطع حبل قصتها واستمرت تقول: وصل هذا النبأ الأليم إلى مسامعي سريعا، ولكن قلبي بدلا من أن يتجمد لدى سماعه اشتعل بغيظ بلغ من شدته أنني كنت على وشك الخروج من المنزل والسير في الطرقات العامة في المدينة وأنا أصيح بالخيانة التي كنت ضحية لها. ولكن هذا الغيظ هدأه خاطر سنح لي عن خطة قمت بتنفيذها في الليلة التالية، فارتديت هذه الملابس التي أعطانيها أحد خدم أبي، وهو من أولئك الذين يسمون الزغل عند المزارعين، وقد أفضيت إليه بمغامرتي كلها البائسة، والتمست منه أن يصحبني إلى المدينة التي رجوت أن أجد فيها خصمي. فراح هذا الزغل يلومني على جرأة خطتي وينصحني بالعدول عنها، ولكنه لما رأى تصميمي التام تطوع لمرافقتي حتى نهاية الدنيا كما قال. هنالك وضعت في حقيبة من التيب لباس امرأة ونقودا وجواهر لاستخدامها عند الحاجة. وفي جنح الليل ودون أن أقول شيئا عن رحيلي لخادمتي الخائنة تركت البيت بصحبة الزغل وفي رأسي آلاف الأفكار المضطربة، فسرت في طريق المدينة على قدمي، ولكن الرغبة في الوصول جعلتني أطير حتى أستطيع أن أسأل دون فرناندو وبأي وجه تصرف هذا التصرف، هذا إن لم أستطع أن أمنع من حدوث ما اعتقدت أنه حدث إلى غير رجعه.
فبلغت وجهتي في 2.5 اليوم، ودخلت المدينة وأنا أسأل عن منزل أهل لوسيندا. وقد أجابني أول من سألته بجواب أعطاني أكثر مما كنت أريد السؤال عنه، دلني على منزلها وقص علي كل ما جرى أثناء خطبتها. وقد ذاع هذا الأمر في أرجاء المدينة حتى أصبح حديث الناس المتداول على كل الأفواه ومادة أسمارهم. فقال لي إنه في الليلة التي احتفل فيها بزواج دون فرناندو ولوسيندا، بعد أن أجابت للقبول بالزواج منه، قد أصابها إغماء طويل، وإن زوجها حينما حل عناقه منها لتستنشق الهواء وجد بطاقة بخط لوسيندا تقول فيها إنها لا يمكن أن تكون زوجة لدون فرناندو لأنها زوجة كاردينيو، وكاردينيو هذا فارس من نفس المدينة حسب ما قال لي هذا الراوي، وإذا كانت قد وافقت على الزواج من دون فرناندو فما ذلك إلا لإطاعة أبويها. وفهم من هذه البطاقة فيما تضمنته أن لوسيندا قد قررت الانتحار عند إتمام مراسم الخطبة، وأبدت حججها التي تحملها على التخلص من الحياة، وهذه النية قد تأيدت فيما قيل بوجود خنجر أخفته تحت ملابس زفافها. وهنالك أدرك دون فرناندو أن لوسيندا قد عبثت به وأهانته، فانقض عليها قبل أن تفيق من إغمائها، وأراد أن يطعنها بنفس الخنجر الذي وجدوه في صدرها، وكان على وشك أن يطعنها لولا أن منعه من ذلك الأهل والحاضرون. ويضاف إلى هذا أن دون فرناندو خرج في الحال، وأن لوسيندا لم تفق من إغمائها إلا الغداء. ولما أفاقت قصت على أبويها كيف أنها الزوجة الحقيقية لكاردينيو هذا الذي ذكرته، وعلمت بذلك من الشائعات الرائجة أن كاردينيو اكتشف وجوده حاضرا مراسم الخطبة. ولما رأى سيدته قد عقد قرانها، وهو أمر لم يكن يعتقد أنه ممكن، غادر المدينة يائسا بعد أن كتب رسالة اشتكى فيها من الإهانة التي أصابته بها لوسيندا، وأعلن أنه لن يعود. كل هذا كان حديثا شائعا في المدينة، ولم يكن للناس حديث غيره. وزاد الحديث سعة لما علم الناس أن لوسيندا اختفت من منزل أبيها ومن المدينة نفسها، فقد بحثوا عنها عبثا في أنحائها حتى فقد أهلها صوابهم لما أعيتهم الذرائع للبحث عنها. فزادت كل هذه الأخبار في آمالي، واعتقدت أن عدم عثوري على دون فرناندو أشد إبهاجا من العثور عليه متزوجا. وبدا لي في الواقع أن مصيبتي ليست بغير دواء، وحاولت إقناع نفسي أنه ربما وضعت السماء هذه العقبة غير المتوقعة أمام هذا الزواج الثاني كيما يتذكر عهوده بالنسبة إلى الزواج الأول، ولحمله على التفكير في أنه مسيحي يهمه خلاص روحه أكثر من كل الاعتبارات الإنسانية. وأدرت هذه الخواطر كلها في رأسي وأنا أواسي نفسي دون أن يكون ثم داع للمواساة، وأحلم بالآمال البعيدة لأقوى على حياة صرت الآن أمقتها. وبينما كنت أتجول في المدينة دون أن أعرف ماذا أقرر لأني لم أقابل دون فرناندو، سمعت الصائح العام يعلن في الطرقات عن مكافأة سخية لمن يعثر علي أنا، ذاكرا أوصافي، سني وقامتي وملابسي. وسمعتهم يقولون إن الخادم الذي صحبني قد اختطفني من منزل أهلي، وهذه ضربة جديدة نفذت إلى صميم نفسي، إذ رأيت إلى أي درك من الانحطاط هبطت سمعتي وأنا في حالة من اليأس بالغة. فلم يكف أنني فقدت سمعتي بهروبي، بل زاد الأمر نكرا بأن جعلوا شريكي في ذلك شخصا وضيع المنزلة لا يمكن أن يخطر ببالي أن أهرب معه. فلم أكد أسمع هذا الإعلان حتى تركت المدينة يتبعني خادمي.
وبدأ خادمي يبدي تردداً في الإخلاص المطلق الذي تعهد لي به. وفي الليلة نفسها نفذنا إلى أعماق هذه الجبال خشية أن يكتشف أحد من الناس أمرنا، ولكن المصائب تتداعى كما يقولون، ونهاية مصيبة هي في العادة بداية لمصيبة أكبر، وهذا ما حدث لي، إذ لم يكد خادمي الطيب الذي كان حتى ذلك الوقت أميناً وفياً يخلو بي في هذه القفار، حتى أراد انتهاز الفرصة التي هيأتها له خلوتنا المطلقة، مدفوعاً بنذالته أكثر من أن يكون مدفوعاً بمفاتني. ودون توقير لشخصي أو خشية من الله، تجاسر على أن يوجه إلي عبارات قبيحة، ولما رآني أرفض عباراته الوقحة بازدراء بالغ، توقف عن التضرعات التي بدأ محاولاته بها وراح يستعمل القوة معي. ولكن السماء العادلة التي تأتي بالعون لذوي النوايا الطيبة ولا تبخل عليهم بالنجدة إلا نادراً، قد أعانتني حتى استطعت رغم قلة قوتي أن أدفع به في هاوية تركته فيها حياً أو ميتاً لست أدري، وهذا دون كبير مشقة. وفي الحال نفذت إلى أعماق هذه الجبال بأسرع مما بدا أن التعب والخوف يسمحان به، دون غرض آخر في الاختفاء فيها والنجاة من أهلي أو ممن يبعثون للبحث عني. ويرجع هذا كله إلى قبل عدة أشهر، وسرعان ما التقيت براعي قطعان حسبني راعيا واقتادني إلى قرية صغيرة في قلب الجبل، وبقيت في خدمته حتى ذلك الحين، عاملة على البقاء في البرية طوال النهار حتى أخفي هذا الشعر الذي كشف لكم عن حقيقتي دون أن أعلم. لكن مهارتي وحرصي ذهبا هباء في النهاية، إذ اكتشف سيدي أنني لست صبيا، وأحس بنفس الشهوات الأثيمة التي دارت في نفس خادمي. ولكن الحظ لا يعطي وسيلة الخلاص دائما إلى جانب الخطر، ولم أجد هاوية ألقي فيها سيدي بعد أن ألقيت في مثلها خادمي، فوجدت أن الأفضل أن أهرب، واختفيت مرة أخرى في هذه القفار الموحشة بدلا من أن أمتحن معه قوايا أو انتهاري له. فعدت إذن أبحث في هذه الصخور والغابات عن مكان أستطيع فيه أن أبث دون خطر شكاتي إلى السماء وأذرف دموعي وأسترحمها أن تعطف علي في محنتي، وأن تهبني إحدى الحسنيين، فإما أن تنهي حياتي أو تدعها طليقة في هذه الخلوات حيث تدفن ذكرى منكودة كانت عن براءة، موضوعا لألسن السوء تنتاش سمعتها. في الحلقة القادمة الفصل 29 في الحيلة اللطيفة التي بذلت لاستخلاص فارسنا العاشق من المجاهدات القاسية التي كان يقوم بها.